إلهنا رب المشرقين ورب المغربين، إلهنا رب المقدس والحرمين. اللهم أصلح أحوال إخواننا المنكوبين في فلسطين ولبنان. اللهم آمن خوفهم واكفهم بما شئت. اللهم بدل خوفهم أمنا، اللهم بدل خوفهم أمنا يا أمان الخائفين، يا أمل المستغيثين، يا مجيب دعوة المضطرين. أنت رب المستضعفين وأنت ربنا، لا إله إلا